سلام البنات، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الجو اللي انا فيه. صراحة شي حاجة خيالية والله العظيم، شي حاجة اللي ما متعودينش اننا كنشوفوها دائما. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا الطبيعه، شوفوا الفران البلدي، شوفوا الدجيجات تبارك الله. شوفوا البط، جوج ديال البطات. شوفوا واحد الحاجة هانتوما، ما عرفتش واش كلشي يقدر يكون عارفها ولا لا. عرفتوا هاد البليصه هادي ما عرفتش شنو نسميها الصراحة. انا هادي عندهم لداخل الحمام او لا نقولوا الدوش، وهادي فين كيشعلوا العافية ودايره بحال شكل الحمام بلدي، هما كيسميوه حمام بلدي. هانتوما كيحطوا هنا العواد وكيشعلوا العافية وكتسخن واحد البرمة من الداخل وبها باش كيبقاو يدوشوا. شوف الصراحة داكشي يا سلام. وهنايا هنايا البليصه ديال البقيرات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا تبارك الله، هذا العجل تبارك الله، وهذه البقيره. شوفوا البط، ما تخافيش، ما شنو هذا عمتي؟ قولي له شنو هذا. انتي ما كطحنيهاش، كتقطعيها غير طريفات. الكاشير ديال الرفيسه اللي كيتصايب بالكبده. هي هذه. شنو هي ديك حلبة؟ لا هذا عمي الكبده، الكبده والبيض. عم تدير الحلبة انا في الطبسيل. المهم شوف اللي بغا يهزها قدامو يدير. ما كان لا برد راه ما كتاكل. شنو عمي؟ تاكل كيوشوش. راه كيوشوش. شو هزي الطبلة بوصلة. فين؟ راه. ها ها فين حطيه. هذا الدجاج لا فيك. عطيك. عيشة بلدي. ايوا لك والله حميد. انت هي المعلم هذاك النهار داروها زينة، ولكن الدجاج راهي ما كتحاملش معاه. ما عندك هي الشعرية. لا والو ما كتحاملش. كنقولها لهم انا 10 الماء. الدجاج الرومي ما كتحاملش. الشعرية لما كانش الدجاج البلدي ما نحطش بها. ولكن ما ايوا عيطت هي كتحط. ايوا عندك. شوفي شي معلقه. اول داخل. يمكن ما غيجي حد خرج. ما غيجي. ها؟ ما عندنا ما غيجي. المستدعيين هادو هما جاو. راه داك التفصيل راه جا. هاك. هذه الكموسه. شو هذا السيف وي. مثل الدبرة. عندنا تا واحد الحمد لله براني. شوف الجدرة. شكون؟ خالق ما جاش. عيطنا له قلنا له جي خطر. قالوا بلي وصلني ولا. ها كلشي الحمد لله لا موجود. لا، بردت ما كاينش. ها هي بردت. خسر والو غتعبي ألف. درتوش خيزو. ما بغيتش. كاينش خيزو. التومة ركبت في جوج تاهي. ولا انا واحد الرابعة 260 والله ما ناض تعرف. واش غتنوض تعاود؟ لا شنو تنوض. الشتا ولا لا. جيبي الشليها مال داخل. هما كاينين. خديها. يا جيبي الشلي. سيري جيبي شي وحده ولا جوج. ها هي كاينين. ها ها هي كاين الكراسة هادو. صافي. كيقتلوني اللي ما كيواجبونيش. بابا راه جاوبك بحال داير اللي بغا غيجي غيجي ما يجيش ما يجيش. ما دابا انت واش منين الوقت اللي جا بغا ياكل يا غياكل. دابا راك 10 كتبرديها. ماشي. غير هذيك هذه غتبرد. ما غتبرد والو. وهذيك سخونة اللي كتهزك. غير كتشوي. شي كتويا فيها. لا هو راك راه كتهلكين. بسم الله. صور المصور. الحلبة. شنو هي؟ على الحلبة. يلا دوق عمي وعطيني اخبارك. انا غندوق ونقول لك. يلا دوق دغيا وقول. صافي صافي. بسم الله. ها هي كاينه خصني غير كتصور راجع. زايد. زايد شنو زايد؟ شنو زايد؟ رجل ولا يد. لا لا زايد كلشي. زايد بن عمي. ها انت. ايوا بصحتكم وراحتكم. والله لا زايد بالله. دابا نجيبو شي الدل. هو جا. فين هي ديالي انا؟ ها هي. هاد الشارفه خالتك عايشه. شوفي شوفي ديالنا حنا كي جاو، وشوفي ديال عمتي كي جاو مذهبين تبارك الله ما شاء الله. ها انت شوفي هذا الحقره هادي. والله الا الحقره. شوف شوف قال لك كنعرفوا نصوبوا الملاوي، راه غير كنكذبوا واخيلا. ها شوف المهم ما زاد بو اضاءه. هي داكشي اللي قلت لك. هذا عمتي فروج، فروج بلدي. شنو درتي فيه هنايا؟ درت فيه الثومه والبصله. ايوا وانا عاد غندير البيض كاشير الاخر الكبادي والقناصي. ايوا عجنتي العجينة بلا بيا. وانا عاود غنطرح بلا بيك. اي شوفوا البنات، عرفتوا انا فين ما نلقى هاد القريبة هادي عرفتوا شنو كنتخيل؟ المهم انا راني انا وقيله طماعه، كنتخيل الكنز. ها انتم شوفوا تبارك الله. شوف ما عرفتش الصراحة شنو كيديروا فيها هما، واش اللبان ولا خصني نسولهم واش اللبن ولا السمن. المهم خلاها حديدان فيها السمن والعسل.